لك عديم الذوق على هالكرسي تمزح لك بعون الله بعد النصر تمزح لك بعون الله بعد النصر ولك تمزح كل فاسد يا خيبي هالبلاد علي الفاسد غير نفسي لك صحصح يا ابن الاسد واسمع شو بدنا لك الحرية والكرامة بهالبلد بدنا ولك بدنا ترحل من سوريا ولك بدنا وتترك هالشعب يعيش بهلا لك يا